بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكل مشاهدين ومتابعيني. النهارده هعمل معاكم الفازه الجميله دي. الغطا اللي معايا ده غطا جيركن بتاع مسحوق غسيل، ومعايا هنا كوبايه ميه عادي، بس هي فيها شويه نقوش كده عجبتني، فقررت ان انا اعملها فازه هتزين البيت والنيش والدنيا عندي، وكمان مش هتكلفني حاجه خالص. اول حاجه بحط الحاجه اللي انا هرشها كده في كرتونه علشان ما بهدلش الدنيا. هرش كويس الكوبايه والغطا. بعد ما ارشهم كويس هسيبهم طبعا ينشفوا كويس جدا، وابدا بعد كده اشتغل فيهم. انا كان عندي هنا لولي متوفر من الصينيه، هبدا ان انا احطه هنا في اماكن الفراغات ديت عشان يديني شكل حلو. عندي هنا بقى بق كوبايه كده من فوق، هبدا ان انا احط عليه هنا استرس علشان يديني منظر جمالي حلو. هاجي بعد كده للغطا. الغطا عندي هنا فيه منحنيات، هاخد صف واحد بس من الاسترس وهمشي على المنحنيات دي. وزي ما قلتلك الزواق او الديكور بتاع الحاجة ده حاجة خاصة بيكي انت وعلى حسب ذوقك.
هجيب هنا برضو عدد من الصفوف بتاعه الاسترس، وهبدأ ان انا الفها في الفيصل ما بين الغطا وما بين الكوباية، علشان لو في اي دفوهات اي لزق طالع هو طبعا يداريه. دي برضو كده حاجة جمالية براحتك خالص في الديكور اللي انت هتعمليه. ده كده هنا الشكل. بعد كده هعمل نص اللولي هعمله في القاعدة خالص من تحت، ويبقى كده معايا الفازة بتاعتي خلصت. اتمنى ان الفيديو يعجبكم، واتمنى ان الفكرة كمان تعجبكم، واتمنى ان انتم تنفذوها وتزينوا بيوتكم بحاجات ما بتكلفش حاجة خالص.